والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم حكمنا لكم السي مراد كلي. مرحبا بك مراد عيساني. حكمناك ان شاء الله باذن الله، مرحبا بك. ايه رانا في باركه، والحي هذا اللي رانا فيه واش اسمه؟ حي العتيق. الحي العتيق مقابل بنك الفلاحة. الله يبارك، واحد ماهوش يبيع العسل برك، يبيع حتى النحل. مرحبا بك. الله يبارك. واش اسمها المؤسسة تاعكم ان شاء الله؟ سلطان العسل مراد. إيه الله يبارك، اللي عينه في العسل والله عينه في النحل يجيب سلطان العسل هكذا. مرحبا مرحبا، بارك الله فيك. يعيشك عمي.